السلام عليكم، مرحبا بكم في هذه الحصه هذه. اذا في هذه الحصه هذه ان شاء الله غادي نشوفوا ليكزيرسيس 13 من الدرس ديالنا ديال نوسيون دو لا لوجيك، الدرس ديالنا ديال المنطق، مبادئ في المنطق. اذا في هذا كيسيون عطاوني 3 بروبوزيسيون بي و كيو و ار، 3 بروبوزيسيون كيف ما كانوا. ولا كيسيون ايتي مونطري كو بي امبليك كيو implique Q, implique R, implique P, implique R. Donc là, voilà la proposition qui est là. Oui, là, j'ai chouïa. La proposition est déduite à partir des opérations, des implications sur des propositions. Et donc, ça, c'est la proposition de même des implications. Ça, c'est la proposition qui est écrite, qui est كلها. بدي منها حتى الآخر. شنو هو السؤال؟ السؤال هو montrer que هذه البروبوزيسيون اللي كنشوفو كلها est une loi logique. لا بروبوزيسيون اللي كنشوفو كلها هنا هي شي شويه بروبوزيسيون اللي شي شويه طويله حيت فيها بزاف ديال لي زامبليكاسيون. دونك الا بغينا نبينو هنا ايتي لوا لوجيك كاين نورمالمون جوج ديال الطرق، ولكن واحد الطريقه هي اللي ننصحكم بها وسورتو شي حوايج صعابين بحال هادو. شنو هي الحاجه اللي ننصحكم بها؟ هي كيف ما درنا سابقا هي لو طابلو دو فيريتي. الوغ لو طابلو دو فيريتي، هاد لو طابلو دو فيريتي خصنا نلقاو في الاخر واحد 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 باش نقدروا نقولوا هاد لا بروبوزيسيون اي فريمون راها فري، راه بصح فري. دونك كيفاش غادي نديرو لو طابلو دو فيريتي هنا؟ الوغ لو طابلو دو فيريتي غادي نديرو واحد لو طابلو بحال هكا، واحد لو طابلو كبير. دونك غادي نديرو فيه واحد لي بروبوزيسيون اللي غادي نحتاجو بي، غادي نحتاجو كي، وغادي نحتاجو ار. دونك غادي نديرهم هنا، غادي نحتاجو بي وغادي نحتاجو كي وغادي نحتاجو ار. فوالا بي كي و ار. ابخي غادي نحتاجو هاد لا بروبوزيسيون هادي، هاد لا بروبوزيسيون هادي، وهاد لا بروبوزيسيون هادي، يعني نديرو شويه شويه. دونك من بعد غادي نحتاجو بي امبلي كي، نحاول نكتب صغير باش يحضر لنا ليسباس بي امبلي كي وغادي نحتاجو كي امبلي ار وغادي نحتاجو بي امبلي ار دونك وغادي نحتاجو اخر. يعني درنا هاد لا بروبوزيسيون هادي، درنا هاد لا بروبوزيسيون هادي، هاد لا بروبوزيسيون هادي. مانتنون غادي نديرو لا بروبوزيسيون هادي كلها. نحتاجو كي كي امبليك ار، امبليك ار امبليك بي امبليك ار. وفي الاخر غادي نحتاجو لامبليكاسيون كلها اللي غادي نسميها هي ال. دونك هاد لا بروبوزيسيون كلها اللي غنسميها ال ان اللي هي لوا لوجيك. دونك كيفاش غادي نجاوب هنا؟ اذا هاد لو طابلو دو فيريتي تقريبا تكلمنا عليه في الدرس. طابلو دو فيريتي بور دونك هو واحد لو طابلو اللي كيكون فيه 0 و 1 او اللي كيكون فيه في و اف، واستعملناه بالخصوص، استعملناه باش نفهمو لي زوبيراسيون سور لي لوا لوجيك، واستعملناه ايضا باش نفهمو لوا لوجيك بارون لي زوبيراسيون سور لي بروبوزيسيون، واستعملناه باش نشوفو لوا لوجيك. الوغ فاش نبغيو نبينو لوا لوجيك كيف ما درنا في الدرس، خاصنا نبقاو في الاخر واحد واحد واحد. شنو هي لوا لوجيك؟ هي اون بروبوزيسيون كي توجور فري. دونك خاصنا في الاخر نلقاو فقط ان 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 ان. دونك هكا نقدروا نقولوا راه لا بروبوزيسيون ديالنا توجور فري، دونك راه لوا لوجيك. الوغ هنا بالنسبه لي بروبوزيسيون حنا نهضروا على 3 ديال لي بروبوزيسيون هادو غادي نستنتجوهم. هادشي هذا كلشي غادي يكون استنتاج ديالنا. بالنسبه لهاد 3 ديال لي بروبوزيسيون بي و كيو و ار يقدروا يكونوا بثلاثه بهم فري، تقدر يكونوا جوج لي فري وواحده فوس، يقدر يكون الاولى والثانيه هي اللي فوس والثالثه فري، تقدر تكون الاولى هي اللي فوس والثانيه فري والثالثه فري. اذا هادو لاحظوا الحالات جوج لي فري، هاد الحاله هادي جوج فري، هاد الحاله هادي جوج فري، الحاله الثالثه جوج فري.
دونك لاحظوا سيرو كيف يدير. يقدروا يكونوا كاينين جوج لي فوس، عاوتاني غنمشيو هكا، واحدة لي فغي، تقدر تكون الأولى فوس والأخرى فوس والثانية هي لي فغي، لي أن غي جوج. تقدر تكون الأولى فغي والثانية فوس والثالثة فوس. وتقدر تكون الحالة الأخيرة هما ثلاثة اللي هم فوس. قلنا فاش يكونوا ثلاثة ديال لي بروبوزيسيون كيكونوا عندنا 8 ديال الحالات، حيت كل وحدة فيها جوج، هادي فيها دو كا وهادي فيها دو كا وهادي فيها دو كا. وكنضربو جوج في جوج في جوج كيعطيونا 80. أولا كنديرو جوج أس 3 حيت كاين 3 ديال لي بروبوزيسيون كنديرو جوج أس 3. هنا 1 2 3 4 5 6 7 8 ديال الحالات. فهاد 8 ديال الحالات نقدر أنا نقسمهم بحال هكا باش منغلطوش. الوغ هنا نشوفو نخدمو هاد لي بروبوزيسيون من بعد نشوفو كيفاش غادي يعمر. إذا نبداو بي امبليك كيو. بي امبليك كيو يعني الأولى امبليك الثانية. ركز على في الامبليكاسيون دايما نبقاو نركزو على حاجة وحدة، هو فاش تكون الأولى فغي والثانية فوس. هادي الحالة الوحيدة اللي كتكون فيها الامبليكاسيون فوس، راه هي فاش تكون الأولى فغي والثانية فوس. يعني في الابليكاسيون كنركزو فقط على الحالة هادي، الحالات الأخرين دائما كيكونوا فغي، الابليكاسيون كتكون فغي. دونك نشوفو هنا بي امبليك كيو هادي امبليك هادي. إذا كان الأولى فغي والثانية فغي مزيان مكاينش مشكل، الأولى فغي والثانية فغي مزيان مكاينش مشكل. الأولى فغي نبداو نجاوبو من هنا نديرو لها مراعي. إذا كانت الأولى فغي قلنا الثانية فغي مكاينش مشكل، الأولى فغي والثانية فغي مكاينش مشكل، الأولى فغي والثانية فوس كاين مشكل. زيرو. الأولى فوس الثانية فغي مكاينش مشكل، الأولى فوس الثانية فوس مكاينش مشكل في الامبليكاسيون، الأولى فوس الثانية فغي مكاينش مشكل، الأولى فغي والثانية فوس كاين مشكل، الأولى فغي والثانية الأولى فوس الثانية فوس مكاينش مشكل. واحد زيرو زيرو واحد. هادشي في الامبليكاسيون شرحنا في الدرس مزيان، مغاديش نعاود نشرح بطبيعة الحال هادي دابا باش منضيعش الوقت باش ميجيش الفيديو طويل، ولكن إلا مفهمتوش هاد الامبليكاسيون خصكم ترجعو للدرس باش هكا تكون الخدمة ديالنا منظمة. بالنسبة لكيو امبليك ار نفس الخدمة كيو امبليك ار. كيو امبليك ار غنشوفو الثانيين. كيو امبليك ار الأولى فغي والثانية فغي مكاينش مشكل، الأولى فغي والثانية فوس كاين مشكل، الأولى فوس الثانية فغي مكاينش مشكل، الأولى فغي والثانية فغي مكاينش مشكل، الأولى فوس الثانية فغي مكاينش مشكل، الأولى فغي والثانية فوس كاين مشكل، فوس فوس مكاينش مشكل، فوس فوس مكاينش مشكل. فوالا عمرنا هذا الطابلو ديال هذا، عمرنا هذا. عاوتاني بي امبليك ار. بي امبليك ار بي امبليك ار دونك الأولى بي مع ار، الأولى مع الثالثة. الأولى فغي والثانية فغي مكاينش مشكل، لأن كنركزو فقط، أنا كنعاود نذكركم كنركزو فقط ملي كيكون الأولى فغي والثانية فوس هي كيكون فيها مشكل. الأولى فغي والثانية فوس كاين مشكل، الأولى فغي والثانية فغي مكاينش مشكل، الأولى فوس الثانية فغي مكاينش مشكل، الأولى فوس الثانية فغي مكاينش مشكل، الأولى فوس الثانية فوس مكاينش مشكل، الأولى فغي والثانية فوس كاين مشكل، الأولى فوس الثانية فوس مكاينش مشكل. دابا حنا درنا هادي، من بعد نرجعو نشوفو كيو امبليك ار. هادي كيو امبليك ار مع بي امبليك ار. هاهي كيو امبليك ار، هاهي بي امبليك ار. إذا دابا الامبليكاسيون ما بين هادي وهادي، اعتبروا هادي بحال شي اس وهادي شي ان، هادي بروبوزيسيون وهادي بروبوزيسيون. غنخدمو على هادي مع هادي، هادي بروبوزيسيون وهادي بروبوزيسيون. إذا ركزو معايا الله عليكم، هادي الأولى وهادي الثانية، هادي الترتيب مهم هنا، كيو امبليك ار الترتيب في الامبليكاسيون مهم، هادي الأولى وهادي الثانية. دونك الأولى هي هادي والثانية هي، فاش كتكون الأولى فغي والثانية فغي الامبليكاسيون مفيهاش مشكل، حتى هنا عندك امبليكاسيون، حيت كاينة بيناتهم امبليكاسيون. الأولى فوس الثانية فوس مكاينش مشكل، الأولى فغي والثانية فغي مكاينش مشكل، الأولى فغي والثانية فغي مكاينش مشكل، الأولى فغي والثانية فغي مكاينش مشكل، الأولى فوس الثانية فغي مكاينش مشكل، الأولى فغي والثانية فوس كاين مشكل، الأولى فغي والثانية فغي مكاينش مشكل. الوغ حنا عمرنا هذا الطابلو ديال هذا الطابلو، خصنا مزيان نعرفو كيفاش نعمروه. دابا لابليكاسيون ديالنا كلها، لا بروبوزيسيون ديالنا كلها
يعني غنشوفو هادي امبليك هادي، يعني غنشوفو هادشي هاد بي امبليك كيو، غنشوفو بي امبليك كيو، دونك غادي نشوفو هادي بي امبليك كيو مع هادي، هادي هي الأولى وهادي هي الثانية. شوفو الامبليكاسيون بيناتهم بطبيعة الحال. الامبليكاسيون بيناتهم هادي امبليك هادي، ديال الأولى وهادي هي الثانية وبيناتهم الامبليكاسيون، نفس العملية نخدمها. الأولى فغي والثانية فغي، مكاينش مشكل. الأولى فغي والثانية فغي، مكاينش مشكل. الأولى فوس الثانية فغي، مكاينش مشكل. الأولى فغي والثانية فغي، مكاينش مشكل. الأولى فغي والثانية فغي، مكاينش مشكل. الأولى فغي والثانية فغي، مكاينش مشكل. الأولى فوس والثانية فوس، مكاينش مشكل. الأولى فغي والثانية فغي، مكاينش مشكل. شنو غادي نلاحظو؟ عندنا هنا في كلشي عندنا غير لي ان. Donc, d'après le tableau de variation, le tableau de vérité, حيت كنخدم لي فونكسيون بزاف داكشي علاش مشابه لي مع tableau de variation. Donc d'après le tableau de كنحاول ننطقها لا طابل باش ما نغلطش. Donc d'après le tableau de vérité, la proposition L est une loi logique. La proposition L, أنا وضعتها لك كلها هي L، وضعتها في الأول. proposition L est une loi logique. est une loi logique. Alors voilà, donc هذا ريداكسيون هذه كتعاود دائما، دونك هذه كتبقى كيسيون اللي هي صراحة سهلة، إلا كنا ضغطناها مرة واحدة غتولي دائما عندنا سهلة. ميرسي دو فوتر اتونسيون، نتلاقاو إن شاء الله في الحصة الجاية باش نشوفو تمارين وحدين أخرين. ميرسي.